السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليماً كثيراً. اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفواً أحد، أن تجعل اجتماعنا هذا اجتماعاً مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقاً معصوما، وأن لا تجعل فينا ولا معنا شقياً ولا محروما. اللهم علمنا ما ينفعنا، اللهم انفعنا بما علمتنا، وزدنا علماً وعملاً يا حي يا قيوم. اللهم اجعل ما نقول وما نسمع حجة لنا بين يديك يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أخواني الكرام، حديث هذه الليلة كما سمعتم عن تزكية النفس، وسنتحدث عن هذا الموضوع من خلال عدة عناوين. فأولاً سنعرف التزكية ونجلي معناها والمراد بها، ثم بعد ذلك لماذا الحديث عن تزكية النفوس، ما أهمية الحديث عن هذه القضية، ثم العنصر الثالث أسباب تزكية النفس، وهي على قسمين: تخلية، هذا القسم الأول، ويندرج تحته كما تسمعون بعض أدواء النفوس التي تحول بينها وبين التزكية، ثم تحلية، وهي أسباب تزكية النفس وزيادة إيمانها. فنسأل الله الذي لا يسأل إلا هو جل في علاه أن يؤتي نفوسنا تقواها، وأن يزكيها هو خير من زكاها، هو وليها ومولاها. أولاً، ما المراد بالتزكية؟ التزكية في اللغة مصدر زكى الشيء يزكيه، ولها معنيان. المعنى الأول التطهير، يقال زكيت هذا الثوب أي طهرته، ومنه قول الله جل وعلا: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها، فهو بمعنى التطهير. هذا المعنى الأول، أي تطهير النفس. المعنى الثاني الزيادة، ومنه سميت الزكاة زكاة المال، سميت زكاة بمعنى النماء، فهي تزيد في المال ولا تنقصه كما تعلم. وعلى أساس هذا المعنى أيها الإخوة جاء المعنى الاصطلاحي للتزكية. فتزكية النفس تعني أمرين: الأمر الأول تطهيرها مما يدسيها من الذنوب والمعاصي التي سماها الله جل وعلا بران، كما قال: كلا بران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. وفي صحيح مسلم عن حذيفة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تعرض الفتن على القلوب كعرض الحصير
عودا عودا، أي مرة بعد مرة. فأيما قلب أشربها نكت فيه نكتة سوداء. هذه النكتة السوداء هي التي تدسي النفس، وهي من آثار الذنوب، وهي بمعنى الرأي. فالتزكية قبل التطهير، قبل النماء لا بد من التطهير، لا بد من تطهير النفس من أدرانها وأدوائها أولا. ثانيا تنميتها بزيادة الإيمان فيها بالعلم النافع والعمل الصالح، والتدرج بها إلى مرتبة الإحسان. أعلى مراتب التزكية مرتبة الإحسان، كما صح ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: 3 من فعلهن فقد ذاق طعم الإيمان: من عبد الله وحده بأنه لا إله إلا هو، هذا التوحيد. قال: وأعطى زكاة ماله طيبة بها نفسه. والثالثة وزكى نفسه. 3 من فعلهن فقد ذاق طعم الإيمان. الثالثة قال: وزكى نفسه. فقال صحابي يسمع هذا الكلام: يا رسول الله، وما تزكية النفس؟ فقال، وهنا الشاهد، أن يعلم أن الله عز وجل معه حيث كان. وفي حديث عمر: أن تعبد الله كأنك تراه، وهو ما بمعنى واحد. وهذا يعني أن النفس يتدرج بها العبد بالعلم النافع والعمل الصالح حتى تبلغ مرتبة الإحسان. لأن النفس كما ذكر العلماء واحدة باعتبار ذاتها، 3 باعتبار صفاتها، وما ذاك إلا من القرآن الكريم. فأدنى مراتب النفس ما حكاه الله جل وعلا على لسان امرأة العزيز حينما راودت يوسف عن نفسه، وحينما اعترفت فقالت: وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. فأدنى مراتب النفس هي النفس الجموح التي تأمر صاحبها بالسوء وتزين له المعصية وتزين له الباطل. وهذا حال النفس التي يتركها صاحبها بلا تزكية، حال النفس التي يتركها صاحبها بلا تزكية، فهي متمردة على الأمر، متمردة على النهي، أمارة بالسوء. فمن ترك نفسه وهواها وما تشتهي وما تريد ركبت كل معصية وتباطأت عن كل خير وطاعة. ويصل البعض إلى درجة أن يتخذ نفسه إلها من دون الله بطاعته لها وعدم تزكيته لها، كما قال الله جل وعلا: أفرأيت من اتخذ إلهه وهواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة. نسأل الله العافية لنا ولكم. هذه المرتبة الأولى، النفس التي قيدتها أدواؤها
فقعدت بصاحبها عن كل فضيلة وجرته إلى كل رذيلة والعياذ بالله. لكن المؤمن الذي يريد النجاة فالله جل وعلا قد قال: والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. ما جواب القسم؟ أقسام عظيمة بمخلوقات عظيمة على أمر عظيم. ما هو؟ قد أفلح من زكاها، فلا فلاح لمن لم يزكي نفسه، وقد خاب من دساها، أي تركها على سجيتها وطبيعتها أمارة بالسوء. فالعبد بين طريقين ومسارين وخيارين، فريق في الجنة وفريق في السعير، فريق زكى نفسه وفريق دساها، وقد أفلح من تزكى وقد أفلح من زكاها. فإذا عالج النفس بما سنذكر بعد قليل وتتبع أمراضها الملازمة لها وجاهدها، ارتقى بها إلى النفس اللوامة. والنفس اللوامة هي التي أقسم الله جل وعلا بها في سورة القيامة، فقال سبحانه جل في علاه: لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. قال أهل العلم: اللوامة هي النفس التي تلوم صاحبها على الوقوع في المعصية والتقصير في الطاعة. انظر كيف ارتقت من مستوى كانت تأمره فيه بالمعصية إلى بالتزكية إلى مستوى اللوامة، فأصبحت تقع لكنها تلوم. فهي أحسن حالا من إيش؟ من النفس الأمارة بالسوء، وأعلى منزلة وأعلى مرتبة. ولا يزال المؤمن في جهاد مع هذه النفس حتى يبلغ بها بالعمل الصالح، بالعلم النافع، بالتقرب إلى الله، بالمجاهدة كما سيأتي بيانه بإذن الله، يرتقي بها إلى النفس المطمئنة. النفس المطمئنة التي ذكرها الله جل وعلا في سورة الفجر. نسأل الله أن يعيننا وإياكم على أنفسنا حتى نبلغ بها هذه المرتبة. ترى الأمر ليس بالسهل وليس بالمستحيل. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. النفس المطمئنة هي التي تطمئن بالقرب من الله، تأنس بالوقوف بين يدي الله، كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول لبلال: يا بلال أرحنا بيش بالصلاة، أرحنا بالصلاة. فلم تعد الصلاة ثقيلة كما هو حال صاحب النفس الأمارة بالسوء أو حتى النفس اللوامة. لا، هذا أصبح أنسه وطمأنينته في الصلاة.
وفي المسجد ومع ذكر الله ومع القرآن ومع الصدقة ومع الإحسان ومع الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ومع كل عمل صالح، أنسه وطمأنينته وراحته، لأنه أصبح كما أخبر صلى الله عليه وسلم يعبد الله كأنه إيش؟ يراه، يراقب الله في سره، يراقبه في علانيته، يراقبه وهو واقف بين يديه، يراقبه في سوقه، يراقبه في منزله، يراقبه في منامه ويقظته، يراقبه في تجارته في عمله، يراقبه في حله وفي سفره ومع أهله ومع الناس ومع نفسه وفيما بينه وبين الله، لا يغفل عن الله جل وعلا لحظة واحدة. هذه نفس تعلقت بالله. ولذلك 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، من هم؟ ورجل قلبه معلق بالمساجد، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني إيش؟ إني أخاف الله. شوف المراقبة، ما يغفل لحظة عن الله. ورجل ذكر الله خاليا ففاضت إيش؟ عيناه. وهكذا نسأل الله أن يعيننا وإياكم على أن نبلغ بنفوسنا إلى هذه المنزلة. لماذا الحديث عن تزكية النفس ضرورة؟ الذي يتأمل في القرآن الكريم يجد أن هذه القضية من القضايا المركزية. التزكية كما قلت لكم تنقسم إلى قسمين. أولاً تخلية. تخلية بمعنى إيش قلنا معنى التخلية؟ المعنى الأول للتزكية تطهير، تنظيف. إذا أردت أن تسكن بيتاً جديداً قبل أن تفرشه وتحليه بما تريد من الأثاث، ايش تفعل له أولاً؟ تنظفه، صح ولا لا؟ هذه سنة تصدق في أشياء كثيرة. لا بد من التخلية لهذه النفس والمعالجة لأدوائها قبل إيش؟ قبل التحلية ومع التحلية. لا يعني هذا الكلام في هذا الترتيب، هذا ترتيب مجرد إيش؟ ترتيب معلوماتي، لكن لا يعني هذا أن الإنسان يتوقف عن أسباب التزكية حتى يستكمل أسباب التخلية. لا، هما سواء، لكن ليعلم أن أدواء النفس كما سيمر بنا ما لم تعالج فإنها عائق كبير أمام وسائل التزكية، بل لا تكاد هذه الوسائل أن تؤدي دورها ما دامت النفس ترسخ في أمراضها. فأولا المقام لا يتسع أن نتكلم عن أدواء النفوس، فأدواء النفوس كثيرة، لكني سأكتفي بذكر بعضها مما يتسع له المقام. وأمهاتها وأخطرها، فأولها أول أمراض النفوس وأدوائها وأخطرها اتباع الهوى. اتباع الهوى العلماء يقولون إن فساد الدين يقع بأمرين: بالاعتقاد الباطل
أو بالعمل بخلاف الحق. فالأول شرك وبدع، الاعتقاد الباطل شرك وإيش وبدع وضلالات. العمل بخلاف الحق اتباع للهوى، وهذان هما أصل كل شر وفتنة وبلاء. وهذا الكلام ابن القيم رحمه الله. بهما كذبت الرسل وعصي الرب ودخلت النار وحلت العقوبات. ولذلك ما ذكر الله جل وعلا الهوى في كتابه إلا على سبيل الذم. من ذلك أن الله جل وعلا أخبرنا أن من أعظم أسباب الإعراض عن الحق والكفر به هو اتباع الهوى. اتباع الهوى. قال الله جل وعلا: فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم. ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله. والله ما ترك عبد طاعة لله يعلمها، هو يعلمها ليس بجاهل بها. نحن لا نتحدث عن الجاهل، نتحدث عن العالم الذي بلغته الحجة وقامت عليه ثم عصى الله وهو يعلم أنه يعصيه. ما عصى الله هنا إلا اتباعا ليش؟ اتباعا لهوى. فالهوى يصد عن الحق ويجعل الإنسان يعرض عنه. وقال الله جل وعلا حينما ضرب لنا مثلا عجيبا عن رجل أتاه الله العلم وقامت عليه الحجة لكنه اتبع هواه، فما الذي حصل له؟ حكى الله لنا حاله عبرة حتى لا نكون من الذين يتعلمون ثم ينكصون على أعقابهم كما نكص هذا المخذول عن الحق اتباعا لهواه. قال تعالى: واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. أخلد إلى الأرض، إلى شهواتها، إلى ملذاتها، إلى زينتها، واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب، وبئس المثل، إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث، ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا. هل كذب بلسانه؟ الله ذكر لنا هنا أنه مكذب بآياته بعد أن أعطاه الله الآيات وامتن الله عليه بالعلم وعرف الحق، لكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فما عمل بالحق الذي علمه، فسماه الله مكذبا. فالتكذيب ليس فقط باللسان، وإنما يكون أيضا بالقلب وبالجوارح، بالقلب وبالجوارح. ثم قال: ذلك مثل الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ثالثا حذر الله جل وعلا من عبودية الهوى، فقال سبحانه وتعالى: أرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم. إيش عقوبته؟ وختم الله على سمعه وقلبه
وجعل على بصره غشاوة، فمن يهديه من بعد الله؟ هذا محروم من الهداية، محروم من الهداية، محروم من تزكية النفس. لماذا؟ لأنه اتبع هواه. ولذلك حذر الله الأنبياء أفضل الخلق من اتباع الهوى أو اتباع أهواء الناس وترك الحق، فقال لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم: فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم. لا تتبع أهواءهم في فتواك، في تعليمك، في ترخيصك، في قضائك، في سيرتك، لا، اتبع الحق الذي آتاك الله. وهذا أمر لرسول الله وأمر لمن بعده إلى يوم الدين. وقال الله لنبيه داود: يا داود، وهو نبي من أنبياء بني إسرائيل وملك من ملوكهم: يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى. لماذا؟ قال: فيضلك عن سبيل الله. نسأل الله العافية لنا ولكم. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم كثيرا ما كان يتعوذ من اتباع الهوى ومن منكرات الأهواء. فعند الترمذي وصححه الألباني أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول: اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. وأخبر صلى الله عليه وسلم أن اتباع الهوى من المهلكات، 3 مهلكات، أو المهلكات 3: شح مطاع، وهوى متبع، وإعجاب المرء بنفسه. حديث حسن. وكان صلى الله عليه وسلم يقول: إن مما أخشى عليكم شهوات الغي في بطونكم وفروجكم ومضلات الأهواء، أي الأهواء التي تغلبكم فتضلكم عن اتباع الحق. نعوذ بالله وإياكم. حديث في مسند الإمام أحمد. قال الهيثمي: رجال ورجال الصحيح. يقول ابن عون رحمه الله: إذا غلب الهوى على القلب استحسن الرجل ما كان استقبحه، فرأى، أصبح يرى حلالا ما كان يرى حراما. هذا اتباع للهوى. يقول ابن القيم رحمه الله: اتباع الهوى يطمس نور القلب ويعمي نور العقل، يطمس نور العقل ويعمي بصيرة القلب ويصد عن اتباع الحق، فلا تحصل بصيرة العبرة مع اتباع الهوى البتة. والعبد إذا اتبع هواه فسد رأيه، فأرته نفسه الحسن في صورة القبيح، والقبيح في صورة الحسن، فالتبس عليه الحق بالباطل، فأنى له الانتفاع بالتذكير. فاتباع الهوى حائل بين العبد وبين تزكية لنفسه. فالعبد مع هواه يجاهد نفسه ويجعل معبوده المطاع هو الله. والله لا يؤمن العبد كما قال صلى الله عليه وسلم حتى يكون هواه تبعا لما جاء به من؟ محمد صلى الله عليه وسلم. كيف يكون هواك تبعا لما جاء به محمد صلى الله عليه وسلم؟ بالمجاهدة. ثانيا، من آفات النفوس الخطيرة وأمراضها التي تدسيها ولا تزكيها الكبر. أعاذنا الله وإياكم من هذا الوصف. الكبر عرفه النبي صلى الله عليه وسلم فقال: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. مثقال ذرة. ترى الكبر درجات. ترى من فتش نفسه وجد أنه إلا من رحم الله مبتلى بشيء من ذلك.
لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. فقال رجل من الصحابة: إن الرجل يا رسول الله يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنا. فقال صلى الله عليه وسلم: إن الله جميل يحب الجمال. الكبر بطر الحق وغمط الناس. رواه مسلم. ما معنى بطر الحق؟ يقول ابن القيم رحمه الله: فسر النبي صلى الله عليه وسلم الكبر فقال: الكبر بطر الحق وغمط الناس. فبطر الحق رده، وجحده، والدفع في صدره كدفع الصائل. والرد قد يكون باللسان، والرد قد يكون بالقلب، والرد قد يكون بإيش؟ بالجوارح. الرد قد يكون لأمر عظيم من أوامر الله جل وعلا، وركن ركين من أركان الدين. والرد قد يكون لسنة من السنن، أو لهدي من هدي النبي صلى الله عليه وسلم. كل ذلك حق، كل ذلك يدخل تحت مسمى رد الحق. فبطر الحق رده وجحده والدفع في صدره كدفع الصائل. وغمط الناس، والكلام لابن القيم، احتقارهم وازدراؤهم، ومتى احتقرهم وازدراهم دفع حقوقهم وجحدها واستهان بها. الكبر يا أيها الإخوة ينافي حقيقة العبودية لله جل وعلا، كما يقول ابن تيمية رحمه الله. ابن تيمية يقول: الكبر ينافي حقيقة العبودية، وأول ذنب عصي الله به هو إيش؟ هو الكبر. وهو ذنب من؟ إبليس عليه لعنة الله، حينما أمره الله بالسجود لآدم فأبى وإيش؟ واستكبر. رد أمر الله استكبارا وتكبرا. ولذلك ينتبه يا أيها الإخوة لقضية في غاية الخطورة. وأنت تعالج نفسك انتبه حينما يردك الأمر من أمر الله في كتابه أو على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم من عظائم الأمور والتشريعات، من الواجبات، من الأركان، أو من السنن، أو من غيرها، أو من التوجيهات، أو من المستحبات. انتبه، عالج نفسك إن وجدت منها ردا لأمر الله. هذا خطر عظيم. ولذلك قال سفيان بن عيينة: من كانت معصيته في شهوة فارجو له التوبة، كآدم عليه السلام. قال: فإن آدم عصى مشتهيا فغفر له. وأما من كانت معصيته من كبر فاخشى عليه اللعنة، الطرد من رحمة الله. فإن إبليس عصى مستكبرا فلعن. فالكبر سبب في كفر الإعراض عن آيات الله والصد عنها، كما قال الله: ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها. فبشره بعذاب أليم. الذي تقول له: يا أخي قال الله، فيصر على ما هو عليه من المعصية، لأن نفسه تهواها ولأن نفسه تعشقها. يصر مستكبرا، يسمع آيات الله، يسمع الموعظة، يسمع التذكير، يسمع حديث النبي صلى الله عليه وسلم، فيصر مستكبرا كأن لم يسمعه. فبشره بعذاب أليم. والكبر سبب لصرف العبد عن دين الله. الله جل وعلا
توعد المتكبرين بهذا الوعيد الشديد. قال الله تعالى: سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. الكبر إما بسبب الجاه أو السلطان أو المال أو المكانة أو الوظيفة أو المنزلة أو أنه يرى نفسه فوق الناس. من كان بهذا الحال فهو على خطر عظيم. فالله توعده بهذا الوعيد الشديد: الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. بعض الناس والعياذ بالله يغره ما هو فيه من الدنيا وزهرة الدنيا وزينة الدنيا ومناصبها وأموالها، يستكبر ويدفع الحق ولا يكتفي بهذا، بل ويصد عن سبيل الله ويبغيها عوجا. والله جل وعلا قد لعن من كان هذا حاله فقال: ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا. هذا حال فرعون ومن شابه فرعون، حال النمرود ومن شابه النمرود. ولذلك أخبر الله أن الكبر من أسباب دخول النار. قال جل في علاه: ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. والكبر لخطورته قد يصاب به من لا يملك من الدنيا شيء، قد يصاب به حتى الفقير. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم حذر من هذا المرض العضال الخطير، لأنه أحيانا يكون مرضا متأصلا في بعض النفوس ولو كان دواعيه غير موجودة. ولذلك قال صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولا ينظر إليهم ولهم عذاب أليم: شيخ زان وملك كذاب وعائل مستكبر. هؤلاء الثلاثة جمعهم النبي صلى الله عليه وسلم في وعيد واحد وجزاء واحد، لأن معصيتهم متشابهة. ما هي؟ الأول شيخ زاني، الشيخ وقد ذبلت في نفسه دواعي الزنا، لما يزني إلا لأن النفس خبيثة. لاحظتوا؟ الملك الكذاب ما حاجته للكذب إلا لأنه أو لأنها نفس تحب الكذب وعاشت على الكذب والعياذ بالله، فأصبح الكذب صفة لازمة لها، فهو يكذب من غير حاجة. قال: وعائل مستكبر، فقير، عائل فقير. الكبر يكون من الغني، من الذي عنده شيء من زهرة الدنيا، لكن هذا فقير ويستكبر، معناته أن الكبر مرض فيه متأصل في النفس. ولذلك توعده النبي صلى الله عليه وسلم بأن لا يزكيه وأن له عذاب أليم. ثالثا من أدواء النفوس التي تعوق تزكيتها، كم لك على ذلك؟ ممتاز.
من أدواء النفوس التي تعوق تزكيتها ما عبر عنه ابن القيم رحمه الله بسموم القلب. سموم القلب الأربعة التي تفسده وتحول بين النفس وتزكيتها: فضول الكلام، فضول النظر، فضول الطعام، فضول المخالطة. وسنذكرها بإذن الله قبل الأذان حتى ما بقي يكفيه ما بعد الأذان بإذن الله. فأما فضول الكلام فهذا اللسان، هذه الآلة، هذه الأداة، هذه النعمة من أعظم النعم، من أعظم نعم الله ولطائف صنعه العجيبة. صغير في جرمه، عظيم في طاعته، وعظيم في جرمه أيضا، إذ لا يستبين الإيمان والكفر إلا باللسان، بشهادة اللسان، وهما غاية الطاعة وغاية العصيان. أرأيتم خطورة اللسان؟ ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم لشدة خطر اللسان على صاحبه إن لم يكن عليه حارسا قال صلى الله عليه وسلم: وهل يكب الناس؟ قال معاذ: أو إنا لمؤاخذون يا رسول الله بما نتكلم به بألسنتنا؟ مؤاخذون بما نتكلم به، كل ما نتكلم به. الله جل وعلا يقول: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. معك ملائكة، إن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. فمعاذ يسأل والنبي صلى الله عليه وسلم يجيب، فقال: ثكلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم؟ رواه الترمذي وابن ماجه وهو حديث صحيح. الحمد لله. أخوتي الكرام، إذا وفق الله العبد لاتقاء هذه الأمور التي ذكرناها فخلى نقى نفسه منها من اتباع الهوى فكان عبدا لله لا لهواه، ومن الكبر ودفع الحق فكان مستسلما لأمر الله مطيعا له، ثم سلم من أودية الهلاك الأربعة: فضول الكلام والطعام، وفضول النظر، وفضول المخالطة. سلم من هذه الأودية الجالبة للمصائب التي تدس النفس. كان حريا بهذه النفس أن تزكو. نسأل الله أن يؤتي نفوسنا وإياكم تقواها وأن يزكيها وهو خير من زكاها. ننتقل الآن إلى القسم الثاني من أسباب تزكية النفس، وهي التحلية. فأول ما تزكو به النفس وأعظم ما تزكو به النفس توحيد الله، الذي هو أصل الإبناء الإيماني وقاعدته. إذا تحقق التوحيد في النفس زكت وطهرت من أعظم الأدواء، وإذا طهرت وزكت من أعظم الأدواء كانت زكية طاهرة مما هو دونه من باب أولى. ولذلك سماه الله جل وعلا زكاة التوحيد.
التوحيد سماه الله زكاة في قوله تعالى: وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. قال ابن عباس: لا يؤتون الزكاة أي لا يشهدون أن لا إله إلا الله، أي لا يوحدون الله. ولذلك قال موسى لفرعون وهو يدعوه إلى التوحيد: فقل هل لك إلى إيش؟ أن تزكى وأهديك إلى ربك، أي إلى توحيد ربك، فهو أعظم ما تزكو به إيش؟ النفوس. فالتوحيد وإخلاص العمل لله تبارك وتعالى هو من أعظم أصول الدين، وهو مسك القلوب ومدار الفلاح. علمه خير علم، فيه رضا الرحمن، فيه راحة القلوب، وفيه نجاة النفوس، وهو ركن العمل وأساسه. والتقرب إلى الله جل وعلا بالعمل الصالح مع الحرص على هذا الثاني الأول التوحيد، الثاني التقرب إلى الله بالأعمال الصالحة. العمل الصالح هو الذي ينبني على قاعدتين أساسيتين. القاعدة الأولى ذكرناها وهي إيش؟ التوحيد الذي هو الإخلاص. القاعدة الثانية المتابعة، العمل الصالح مع الحرص على أحب الأعمال والأقوال والأحوال والأزمان والأمكنة إلى الله جل وعلا، وإعطاؤها حقها من ما شرع الله فيها من أنواع الطاعات. وهذا باب عظيم من أعظم أسباب زكاة النفوس. قال الله جل في علاه: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. يقول ابن كثير: هذا وعد من الله لمن عمل صالحا، العمل الصالح مطلقا، وهو العمل المتابع فيه لكتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، من ذكر أو أنثى من بني آدم وقلبه مؤمن بالله ورسوله، وأن هذا العمل مأمور به مشروع من عند الله، وعده الله بأن يحيي حياة طيبة في الدنيا وأن يجزيه أجر بأحسن ما عمله في الدار الآخرة. العمل الصالح هو سبب لمحبة الله، ومن أحبه الله زكاه. يقول صلى الله عليه وسلم: يقول الله جل وعلا: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به. شوف التزكية، إذا كان الله سمعك الذي تسمع به، هل تسمع الحرام؟ لا. وكنت بصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، وإن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. هذه هي الزكاة، هذه قمة التزكية.